أخوكم عمر صح لقمان معكم في تطبيق فكرة جديدة لإحدى الأخوة تم أخذها من مواقع التواصل الاجتماعي. الفكرة عبارة عن فكرة بسيطة جدا قد يتغاضى عنها الجميع، فكرة سقي الماء للطيور، وخاصة في ارتفاع درجات الحرارة التي تشهدها حضرموت. وتكون موجودة في البيت طبعا، ليست فيها أي تكلفة مالية، فقط تحضر وعاء من البيت وقارورة فاضية تكون محكمة من هذا المكان، ويتم ثقبها وضع ثقب لها في هذا المكان. الفكرة هو أن نعبي القارورة ماء، سيتم تعبئة الآن القارورة ماء طبعا حسب ما ترون مستوى الماء في القارورة إلى هذا المكان أو في العلبة إلى هذا المكان. سنضع الآن القارورة في الوعاء وننتظر حتى تمتلي. طبعا حسب ما ترون توقف الماء، وهذا المهم إلى هذا المستوى. طبعا اعتبروا هذا الأسبوع هو عبارة عن طير، كل ما أتى طير يشرب ينقص الماء من العلبة، كل ما أتى طير يشرب ينقص الماء من العلبة، كل ما أتى طير يشرب ينقص الماء من العلبة. هي فكرة بسيطة جدا، أتمنى أن يتم تطبيقها في البيت وخاصة في مكان تواجد الطيور. فهذه الأيام حرارة مرتفعة جدا، فتجد الطيور تبحث عن الماء، تبحث عن الطعام. الفكرة ممكن أنت كشخص تضيف للماء أيضا تضيف طعام عبارة عن حب للطيور، فيكون لك أجر عظيم بإذن الله تعالى. هناك أفكار بسيطة قدنا نلقي لها بال وتكون لها أجر عظيم، فسقي الماء من أفضل الأعمال. أتمنى أن تصل الفكرة وأتمنى أن يتم تطبيقها. أخوكم عمر صح لقمان، محافظة حضرموت، مدينة القطر.